بك توا هكا مران، عندي ساعة وانا نصيحة عليك، قلت لك راه ما عادش فما متروات، خليتنا في تبهذيله هكا. حتى تو كيف باش ناخذوا، قداش من باش ناخذوا بالله؟ قل لي. نعم نعم، جراي انا عندي ساعة وانا نقول لك هيا نروحوا البيوس، هيا نروحوا ال transport ما عادش، وانت ملي حطيت لك صحن الحلو ما تهنيت كان ما فضحتنا قدام الناس، كملتهم الكعبة الاولى، الكعبة الثانية، الكعبة الثالثة، الكعبة الرابعة، يا فضحتنا راهو قدام الناس. وانا هكا نعمل لك؟ اخي sérieux تحكي؟ اخي انا كي باش تجيب حذايا à chaque fois نفرح بها، راهو ما قصرش معاها، نحط لها صحن الحلو، نحط لها jus، نحط tout ce que tu veux. وانتي سامحني قداش كليت من كعبه، حسبتهم ولا حسبتهمش؟ والله لا تحشمها، تحسب لي قداش من كعبه كليت. نقول لك تعرفش حاجة، انا باش نمشي ناخذ تاكسي وانت برا امشي شوف شكون يروح بيك، باهي OK ولا يروح معاك bye. بالله تحكي بالرأي يا ودي، هيشا وين ماشي يا باهي يا مران باهي، على كعبة حلو خليتني نروح وحدي هكاك في عقبة الليل ما 3 الصباح. اخر مرة نعملها، ما عادش نمشي معاك حتى بلاصة.